مساء الخير، واش راك خويا، لاباس؟ الحمد لله، وانت؟ والله غير فرحت فرحت، نقول لك ربي يحفظك وربي ان شاء الله يسكن امك ان شاء الله الجنه. ان شاء الله. ان شاء الله ربي يزيدك يزيدك مزيد من النجاح. ثم جيت نقول لك جيت على قلبي وكنت نقول لك كنت زي يعني نقول لك ربي راه يختار الوقت المناسب. علاه؟ كنت لاباس، نقول مازال ما زبوش ما زبوش، صرات يقولوا لي مات حوايج، الله غالب. نقول لك كي جات في وقتها. نقول لك في المنطقة تاعي جات صدى كبير. الحمد لله، الحمد لله. الله غير اكل مش معايا في الخدمة. كما المدير الاساتذة جاوبوا معايا. الناس كل الناس في المنطقة مشكوش عليا. هما ياكلوا هذوك الناس شوية ياكلوا في بعضهم. شنو نوصيك اخ يوسف، نوصيك خويا برك. درت الخير. وانا ما نعرف لا نزيد قد ما عشت ولا ما نبيش شنو هذه حاجة ما تهم عائلتي بزاف ولادي. كون يطلبوا يجيو، لازم تخليني نجي ونهضر كما يقولوا. لا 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 لا، ما كان لا، ما كان لا، ما يطلبوش يجيو. انت انا درتها لك هذه beaucoup plus على جال وليدك، كي قلتي لي وليدي شك فيا بها درت صحيح. mais sinon الناس مش يجوا، انا ما نخليش الناس يجوا يقولوا لي على مراة ماشي مليحة ولا على مراة مليحة. صحيح، بارك الله فيك. المهم انت تكوني فرحتي وتكوني تهنيتي. فرحت الدنيا، فرحت. باش نقول لك ثاني نسيت ما قلت لكش البارح كي كتبت عليك في الفيسبوك. بعثت لي حورية هذيك تاع ام المساكين تاع سطيف. حورية، حورية تاعها. كي حكيت لها قلت لها باللي شوفي كيفاش تهموها في شرفها المراة مسكينه، قالت لي انا شاهده باللي عاوناها باطل، عاوناها parce que محتاجه. انا دارت والو. صحية جيت، هي صحية جيت وقفت وعاونتني. صحيح، صح والله غير صح. الحمد لله. ما اتصلتش معاك الصحفي سطيف، ما اتصلتش معاك. لا لا ما اتصلش معايا. دوك يعيطك. لا لا كثر خيرك وربي يجازيك. دنك لقيت صدى كبير كبير وراني مستراحه ان شاء الله. بس انا حابة يا اخي دوكا في دار العدالة نروح، يعني يكون يعني حل، كاين حل يعني في العدالة كي لو يشوفوا الحصة. bien sûr، كي تدوز الحصة دوك في العدالة القضايا تاع القتل اللي كي دايرتهم يمشوا لك فيها. ان شاء الله. انا نعاود نولي نروح للنائب العام ولا نعاود. bien sûr، روحي عنده، روحي عنده. هيا بارك الله فيك، ربي يجازيك، ربي ان شاء الله مزيد من النجاح وغلفك بالستر ان شاء الله. ادعي لي معاك، ادعي لي معاك. والله غير ندعي لك وليدي، والله غير ندعي لك، فرحتني. سلمي على وليدك هذاك البوبون اللي جبتيه. عاودت لك والله غير راجلي يشبع فرح. ولادي ثاني فرحوا. والله ما لقيت اخ، ما لقيت اب، الدنيا ضدي، بصح انت عطيتني فرصة. ربي ان شاء الله يغلفك بالستر ان شاء الله ويفتح لك الابواب النجاح. ان شاء الله. بسلامه.